مرحبا بكم dans une première vidéo d'une série consacrée à la fiscalité d'entreprise الجباية المؤسسات. La première vidéo elle sera consacrée à l'IFU, l'impôt forfaitaire unique, ضريبة الجزافية الوحيدة. واش راح نشوفوا 4 points في هذه la vidéo. راح نشوفوا شكون les personnes concernées, الأشخاص المعنية بهذه الضريبة. Deuxième point راح نشوفوا comment passer du forfait au réel. يعني الواحد اللي يكون في النظام الجزافي ويحب يجوز للحقيقي كيفاش يدير. بوان سا سخا لي كونتريبيابل نوفو لي نوفو كونتريبيابل المكلفين بالضريبه الجدد لعامهم الاول. اي اون ديرني بوان نشوفوا لي زيكزونيراسيون الاعفاءات الواحد كيكون معفي من الضريبه كيفاش يتعامل مع ليف. Alors, qui sont les personnes concernées par l'IFU? شكون هما الاشخاص المعنيين بالضريبة الجزافية الوحيدة. Donc toutes les personnes physiques dont le chiffre d'affaires ne dépasse pas les 15 millions de dinars. كامل الأشخاص الطبيعيون اللي رقم الأعمال تاعهم ما يفوقش 15 مليون دينار يعني مليار و500 سنتيم في العام. Alors le deuxième point, comment passer du forfait au réel. يعني الناس اللي يكونوا في النظام الجزافي ويحبوا يولوا في النظام الحقيقي. Donc si par exemple en 2020 je suis au régime forfaitaire, au régime de l'IFU, et en 2021 je veux passer au réel. عندي jusqu'au plus tard avant le 1er février 2021 لازم ندير une déclaration d'option باش نبدل l'option نولي في الريال. يعني مثلا 2020 كنت في النظام الجزافي وحبيت نرجع في 2021 في النظام الحقيقي، لازم قبل 1 فيفري 2021 ندير تصريح باش نولي في لوبسيون تاع النظام الحقيقي. ملاحظة صغيرة برك على quand on passe du forfait au réel, c'est une option irrévocable، يعني قرار لا رجوع فيه. نكون في الفورفي وندير لوبسيون نرجع في الريال، ما عنديش الحق نعاود نرجع مرة أخرى للفورفي. Les nouveaux contribuables. Alors مكلف بضريبات جديد، يعني في هذا العام بديت أنا المؤسسة تاعي. Donc عندي jusqu'au 31 décembre de l'année en cours باش ندير ما déclaration de l'impôt forfaitaire unique. يعني في العام هذا اللي بديت فيه عندي آخر أجل 31 ديسمبر باش ندير التصريح تاعي الضريبي، بيان سور الضريبة الجزافية الوحيدة. ونقطة واحدة أخرى، كي نكون مكلف بالضريبة جديد يعني نوفو كونتريبيابل، لكن من النهار الأول أنا على بالي حنكون قل من 15 مليون دو دينار، مي حبيت نكون في الريال، سي اون اوبسيون. أنا حبيت دوك نهار ندير لا ديكلاراسيون ديكزيستونس جوبت هذاك النهار جوبت بور لوريجين دو ريال، يفو لو مونسيوني سور لا ديكلاراسيون. يعني كي ندير أنا جديد راح نبدا هذا العام التصريح بالوجود، هذاك أول شيء اللي راح نديرو عند لي زامبو، هذاك النهار لازم نحط في التصريح بالوجود باللي راح حبيت نكون في لوبسيون تاع الضريبة الحقيقية، النظام الحقيقي وماشي الجزافي. Le dernier point, le quatrième et le dernier point, les exonérations, الإعفاءات. تخيلوا المؤسسة تاعي أنا جو بينيفيسي ديكزونيراسيون، عندي إعفاءات ملوندي مثلا ولا ملونساج لكناك لونجاب. لازم تعرفوا بلي كي تكونوا اكزونيري دو لامبو عندكم ان مينيموم ابيي هو 10000 دينار. كاين حد ادنى تاع الضريبه لازم يخلص حتى وكنت معفي من الضريبه 10000 دينار في العام. هذا لا كنت عندي امتيازات، لكن هاد الامتيازات حصلت عليهم اترافير لونساج الكناكي لونجام. هنا الحد الادنى لو مينيموم يكون 5000 دينار ماشي 10000 دينار. فوالا سكو سي كو لي فو الضريبه الجزافيه الوحيده. لو كان نلخص شفنا باللي الاشخاص المعنيين لي بيرسون كونسيرني هما لي بيرسون فيزيك دون لو شيف دافير نو ديباس با 15 مليون دو دينار، يعني الاشخاص الطبيعيون اللي رقم الاعمال تاعهم ما يفوقش 15 مليون دينار، مليار و500 سنتيم. شفنا في النقطه الثانيه لوبسيون دو ريال، كونت جو سوي او فورفي جو فو اوبتي بور لو ريال، نكون في الجزافي وحبيت نروح للنظام الحقيقي. J'ai jusqu'au avant le 1er février de l'année اللي حبيت نبدا فيها le réel pour faire ma déclaration. Pour les nouveaux contribuables on avait dit باللي عندي حتى le 31 décembre pour faire ma déclaration، mais لا كان من النهار الاول حبيت نكون في الريال لاسباب نقدروا نذكروها في فيديو واحد اخر. نقدر نهار ندير لا ديكلاراسيون ديكزيستونس تصريح بالوجود، هذاك النهار جو ديسيد اي جو رومبلي باللي جو سوي او ريجيم دو ريال. النقطه الاخرى اللي شفناها
c'est les exonérations. Quand je suis exonéré d'impôts par l'un des dispositifs, يعني عندي إعفاءات من الأجهزة اللي تمد لي الإعفاء، لازم نعرفوا بلي كاين حد أدنى un minimum à payer هو 10 000 دينار. Mais إلا كان هاد les exonérations je les ai eu à travers l'ONCE لكناك لونجام ما نخلصش 10 000 ما نخلص 5 000 دينار في العام. Voilà un peu ce que c'est que les FU. J'espère que plus simple maintenant. Je n'ai pas الضريبة الجزافية الوحيدة كي نكونوا في ريجيم du forfait. باش ما نعطلش وباش ما جو فو كومبليك با لا شوز وباش تفهموا بالتدريج باسكو لا فيلوزوفي تاع لي فيديو تاعنا سي كي نبسطوا الامور. هذه حبيت نقسمها ونديرها مرحله اولى اون بروميير بارتي. لا دوزيام بارتي تاع لي فو elle va être consacrée aux déclarations et au paiement. يعني في الحصه الثانيه اللي حنديروها اللي كونساكريوها لي فو راح نشوفوا كيفاش يكونوا التصريحات وكيفاش يكون الدفع، كيفاش نخلصوا الضريبه الجزافيه الوحيده. دونك ديسي لا تهلاو في روحكم في ناس تحبوهم. باي باي.